بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا المنظر الجميل في يوم 2/5/1433 هجرة على طريق رنية الخرمة أو بين رنية والخرمة، مع تحيات دحيم والحماد. الحمد لله الذي أنزل الغيث، الحمد لله على نعمه الكثيرة، الحمد لله القائل: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. أبدأ القصيدة على المطلوب وانظمها، وامرار فكري يا سجيت يا جويبي، وامرار الأواد الكلمة يحكمها، وهذه من الله توافق وتواهيبي، تقسم من الله مقاسم يقسمها، ولا عاد عقبال كبر ومرافق الشيبي، إلا علوم تنومس يوم قدمها، ولا عاد عقبال كبر ومرافق الشيبي، إلا علوم تنومس يوم قدمها. اللهم لك الحمد على نعمه الكثيرة. وهذا المنظر كما أسلفت بين رنية والخرمة في يوم 2/5/1433 هجرة، مع تحيات دحيم والحماد. اللهم لك الحمد ولك الشكر على هذه النعم الكثيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم لك الحمد على هذه النعم الكثيرة. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، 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 يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. سجلت هذه المادة في يوم 2/5/1433 هجرة، طريق رنية الخرمة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.